عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج خفايا التاريخ الدرامية. ومقدمة أقولها دائما، يعني في أواخر التسعينات انتهيت من إعداد مشروع تحويل التراث إلى دراما. يعني الحوادث التاريخية المتصلة بموضوع معين أو شخصية معينة أقوم بتجميعها كباحث تاريخي، ثم بعد ذلك أصيغها في قصة وأنشر القصص هذه في الجرائد والمجلات المصرية في ذلك الوقت، وأحولها إلى دراما. ولم يعني أنجح في أن أجد من يقول بإنتاج هذه الأعمال الدرامية، وقد مضى قطار العمر والآن أقولها لكم في هذا البرنامج. والهدف منه هو التوعية بأن أكابر المجرمين من الخلفاء والسلاطين كانوا يحكمون بشريعة ما أنزل الله بها من سلطان، لم تكن شريعة مكتوبة، وإنما كانت شريعة منفذة فيها كل الظلم وفيها كل الافتراء، ثم ينسبون هذا الإسلام. وهناك من يريد أن يرجعنا إلى هذا العصر. فنحن يعني نقوم بالتوعية، ولكم الشرع أنتم بتطالبوا بتطبيقها ما كانت موجودة قبل كده وكانت ظلم وفساد إلى آخره. من أجل هذا نحن يعني نتعشم في أن تساعدونا في نشر هذه التوعية بشاير وليك ولايك. النهاردة موضوعنا عن السجون في عصر السلطان قايتباي. السلطان قايتباي أشهر سلطان مملوكي متدين، وهو حتى الجامع بتاعه جامع قايتباي موجود على الجنيه المصري، مش عارف لسه موجود لغاية دلوقتي الجنيه المصري ولا لا. في العصر بتاع السلطان قايتباي كان في واحد قاضي ومؤرخ اسمه الصيرفي أو ابن الصيرفي. وله كتاب بيأرخ فيه باليوم وبالشهر، اسمه إنباء الهصر بأبناء العصر. وأنا عملنا عليه بحث كبير قوي كان في مصر، طبعا لم ينشر، عن يعني المجتمع المصري في ظل تطبيق الشريعة في عصر السلطان قايتباي. السلطان اللي هو كان يعني يبيت الليل قائما بالأوراد والصلاة، لكن بالنهار بقى يعني مفترس وظالم شأن كل الخلفاء والسلاطين من أكابر المجرمين. احنا عندنا هنا قاضي ومؤرخ، وهو وسيط بين يعني بيقعد مع السلطان أول كل شهر، وفي نفس الوقت بيتعامل مع الناس في خلال أنه هو قاضي حنفي في منطقة من مناطق القاهرة في ذلك الوقت. في الكتاب بتاعه تعرض للسجون، لأحوال السجون، من ضمن طبعا الأخبار اللي بيجيبها يوميا يعني في هذا الكتاب. فذكر إشارات للسجون المعروفة في مصر زي سجن الإسكندرية وسجن الجرائم وسجن الديلم وسجن الشرع وسجن المقشرة، بالإضافة لسجن البرج بالقلعة. ونعرف مثلا أن الظاهر يلباي كان مسجونا في عصر قبل كان سلطان سابق، هو في سجن الإسكندرية ومات فيه بالطاعون ليلة الاثنين أول ربيع الأول سنة كام سنة 874. وإن يوم الجمعة 17 ربيع الأول 875 هرب من هذا السجن أحد المجرمين المشهورين، وتمكن المماليك من القبض عليه، فأمر السلطان قايتباي بكحل عينيه. كحل العين بقى مش تكحيل بالكحل يا باشا، لا ده بيحطوا حديد محمى على عينيه يعمى. وقال لك الشيخ الأعرابي ابن زامل هرب من ذلك السجن يوم الجمعة ربيع الثاني 876. وفي يوم الثلاث 17 شعبان 876 أطلق السلطان سراح حوالي 40 مسجونا من سجن الجرائم وسجن الشرع. سجن الشرع اللي هو يعني في جرائم تبع السلطان اللي هي الجرائم السياسية، وفي جرائم تبع القضاة اللي هو نفقة واحد كذا واحد كذا، فده اسمه سجن الشرع. طبعا الشرع بتاعهم يعني مش الشرع بتاع ربنا. سجن ديلم الظاهر كان مخصص لمن يغضب عليه السلطان من أرباب الوظائف، فقد سجن فيه السلطان القاضي ابن العيسي، وسجن فيه الوزير قاسم جغيتة. دي احتمال نتعرض الوزير قاسم جغيتة ده لأن شخصيته ظريفة أوي. وبعدين في برضو ابن العيني، السلطان حطه في السجن ده عشان خاطر يدفع فلوس ويصادر أمواله، وكان ذلك في 19 جمادي الثانية 873. وفي نفس البرج حبس السلطان
واحد اسمه موسى ابن كاتب غريب في شعبان 873، وبرضو حبس زين الدين الاستدار والى اخر يعني. المهم، لكن المقشرة كانت اشهر سجن في عصر قايتباي، وكانت موجودة سجن المقشرة كان موجود قبل ذلك في الدولة المملوكية، وتعرض له المقريزي في الخطط. المهم، خلينا نخش ندخل على عصر قايتباي. ابن صيرفي بيتكلم، بيدي بعض إشارات بظروفها يعني على حسب الأحداث اللي بيذكرها عن سجن المقشرة. بيقول لك: أودع فيه سلطان أسرى الفرنج الذين أسرهم أهل أدكو. كان فيه جت حملة صليبية، يعني غارات بحرية من الجماعة الصليبيين، وراحوا وهجموا على أدكو اللي على البحر المتوسط. فالجماعة بتوع أهل أدكو وقفوا وصدوهم. فمفروض طبعا لما راح المماليك لقوا ان الناس المصريين بتوع أدكو هم اللي غلبوا السفن الصليبية. بدل ما يسقفوا لهم، لا، حطوهم في السجن. ليه؟ قال لك حتى لا يأخذوا أعنة السلطة. ما هم تعودوا يدافعوا عن نفسهم، يبقى المماليك لهم ايه؟ فخدوا الناس دي وحطوهم في السجن. وسجن ايه بقى؟ سجن المقشرة، اللي هو اصعب سجن. يعني شوف، كان اتحط في السجن ده الأسرى اللي هم أسرهم أهل أدكو، واتحطوا في برضو أهل أدكو. وبعدين المشكلة بقى في اللي جاي. كان في جماعة فلاحين انكسر عليهم مال، يعني مش قدروا يدفعوا اللي عليهم. خلي بالكم يا اخوانا، ده شريعة السلطان المتدين جدا قايتباي، واللي كان موجود قضاة الشرع بيسقفوا له وتمام، وبدونهم ده هو شرع الإسلام. في ناس فلاحين غلابة مش قدروا يدفعوا، فاتحطوا في السجن ده. وبعدين تجرأ بعضهم وشكى للسلطان، بعت عريضة شكوى للسلطان لأنه مظلوم. فيعمل السلطان الورع، فأمر بسلخ 4 منهم بحضور الباقين. تخيل بقى، يسلخوا واحد، وكان السلخ ده من ضمن العقوبات، من ضمن الشريعة بتاعتهم. يسلخوا واحد، وكان دايما بيحدث احيانا ان هم يسلخوا واحد ويحشوا الجلد بتاعه تبن، وبعدين يجرسوه، يبقى هو مسلوخ كده ومحطوط، وجنبه الجلد بتاعه مليان تبن. المهم يا جماعة دول بقى لما اشتكوا، فأمر السلطان بسلخ 4 منهم بحضور الباقين، فسلخوا وأرسلوا إلى البلاد فأشهروا بها ليرتدع بها أمثالهم. ده اللي بيقوله بقى المؤرخ ابن صفري القاضي. وبعدين بيقول لك ايه اللي هو ابن صفري؟ بيقول لك: فنصره الله نصرا عزيزا. بيقول عن السلطان، لأن السلطان قايتباي كده بيطبق الشرع. يقول لك: فنصره الله نصر. ودايما ما يذكرش السلطان إلا ما يدعي له ويعملوا بقى يعني إله. طيب، هنخش في أحوال المساجين في عصر قايتباي من خلال ما ذكره الصيرفي في كتابه إنباء الهصري بأبناء العصر. يقول لك إيه؟ يوم الحد 11 صفر 875 أمر السلطان قايتباي بتوسيط السجين بعد أن أشهره على الجمال. شوف، خلي بالك، هنا وسطوه، والأول شهروه وهو مسمر. مسمر يعني ايه؟ يعني تحط المسامير، يعني حطوه على خشبة، على عروسة، وتندق المسامير في ايديه ورجليه، عروسة خشب يعني، وتحط فوق جمل، والجمل يطوف بيه والناس ماشية وراها. يقول لك: أمر السلطان قايتباي بتوسيط السجين بعد أن أشهره على الجمال وعرضه الموكلون به أمام السلطان. يعني جابوه بعد لما عملوا فيه الأعمال دي، كنت لسه عايش، ووروه للسلطان عشان خاطر يتأكد إن الشرع اتنفذ. يعني الجماعة اللي عايزين تطبيق الشرع اتفضلوا.
السبب في توسيطه كما يقول المؤرخ القاضي، السبب في توسيطه وتسميره وتشهيره أنه كان مسجونا بالمقشرة، سجن المقشرة اللي هو أصعب سجن من سنين، والسجان قرر عليه قدرا معلوما كل يوم، قال له أنت عليك فردة كل يوم تطلع تستعطي أو تتسول من الناس. بيستغلوا طبعا، نروح ويطلع وفيد الحديد ويستعطي من الناس. فكان يخرج في الحديد ويستعطي ويحضر ما عليه للسجان كل يوم. وحدث أنه لم يحصل في ذلك اليوم على ما يوفي بالمقرر عليه. طبعا إذا ما جابش المطلوب منه فيجي السجان بيقول لك خوفا من الضرب والعصر، يعصروا رجله لغاية لما عظامه تتكسر. فأراد الهروب خوفا من الضرب والعصر، ده كلام المؤرخ القاضي المحترم، يعني عصر القدرين بآلات التعذيب وآلات العقاب. فاتخانق مع الجندار اللي هو الحارس بتاعه، وضرب بعضهما بعضا. فالجندار جات له ضربة فمات، قتل، يعني قتل خطأ يعني. فأمر السلطان بقى لما عرف بأنه هو يوسط بعد إشهاره وتسميره، يعني بعد لما شهروه هو مسمر، بعد كده أمر بتوسيطه. توسيطه يعني إيه يا إخوانا؟ يعني معناه أن يضرب بالسيف في منطقة الخصر، مش يقطع رقبته، لا، يقسمه، يوسطه نصفين. كانت ديت بقى العقوبة المشهورة في الشريعة السنية في العصر المملوكي. في يوم الأحد 6 ذي الحجة 875 هجرية انتحر مسجون من سجن المقصرة لأنه خالف من العقوبة التي سينالها، لأن ما حصل عليه من التسول كان أقل من المقرر عليه. يقول ابن الصيرفي: ضرب شخص من الذين هم في سجن المقشرة ويسألون في الحديد، يسألون الناس يعني يتسولون، صحبة الجندار اللي هو الحارس بتاعه اسمه الجندار في اللفظة مملوكية تركية، ضرب نفسه بسكين فخرجت مصارينه في وسط السوق. وسوى ذلك أن هذا الذي قتل نفسه كان عليه مقرر في كل يوم للسجان 3 أنصاف، النصف اللي هو نصف دينار يعني، وللذي معه أي الحارس أو الجندار قدر آخر، فإن لم ينهض فيعاقب عقوبة شديدة. ويجعلون رجليه في الخشب، يعني يعصرون رجليه في الخشب. وطال ذلك عليه فقتل نفسه. وابن الصيرفي بعلة حلوة يقول لك: وحسابه عند الله، يعني هو رجل انتحر وهيخش جهنم. بس هنا عشان خاطر برضو نكون موضوعيين، ربما أدى انتحار ذلك المسجون المسكين إلى صحوة مؤقتة لضمير السلطان قايتباي، لأنه أصدر مرسوم بعد كده بأن لا يأخذ السجان من المسجون ولا من أقاربه شيئا، وأخذ عليهم التعهدات ألا يفعلوا ذلك. هم كانوا بياخدوا بيشغلوا المساجين في التسول وبياخدوا من أهله كمان. صدر ذلك مرسوم يوم الخميس 15 محرم 876. يقول مؤرخنا ابن الصيرفي أو الصيرفي: أشهر النداء بالقاهرة أمام الوالي في ذلك الوقت، يعني زي ما يعادل مدير الأمن، يعني حسب المرسوم الشريف أن أحد من النقباء ورؤوس النوب لا يأخذ من السجان عن المسجون الذي يدعو عنده شيئا، وأن سجانا لا يأخذ من أحد يزور السجون شيئا، وأن زوجة السجان لا تأخذ شيئا في كل ليلة الجمعة كما كانت عادتها، وأن يكتب عليهم قسائم، يعني تعهدات بأن لا يعودوا إلى ذلك. فكثرت الأدعية للسلطة، يعني كانت مرة السجان برضو تروح لأهل المسجون تاخذ منهم، يعني حاجة.
مع صدور هذا المرسوم فإن الأمور عادت إلى ما كانت عليه، وعاد السجان يرغم المسجون على التسول لحسابه، وإلا فأمامه العذاب الشديد. وكان بعض المساجين يثور على الوضع فيقتل الجندار أو الحارس كما حدث من قبل. يوم السبت 16 ذي القعدة 876 أمر السلطان قايتباي الرجل الورع بتوسيط لص المسجون، خرج يستعطي كعادته فقتل الجمدار المرسم عليه، اللي هو الحارس اللي عليه. طبعا في حارس عليه وفي سجان جوه في السجن. خرج يستعطي كعادته فقتل الجمدار المرسم عليه. قيل أنه عصر بيضه فمات، فأمر بتوسيطه. يعني هو طبعا المسجون ده هيقتله ازاي؟ فمسك خصيتي الجمدار وعصرهم، مات الجمدار، فالسلطان أمر بتوسيطه أي قطعه نصفين. بقى نتكلم بقى عن بعض أحداث الهروب من السجن. الجماعة الأعراب في ذلك الوقت كان أصحاب حظوة، كان معهم سلاح، وكانوا بعضهم يثور على السلطة المملوكية، وكان بعضهم يتحالف معها، والاثنين مع بعض كانوا مسلطين على الفلاح المصري. وكان لما السلطان يغضب على واحد يقوم يحطه في السجن، بس لأنه طبعا صاحب عزوة مش بتحط في السجن زي الفلاحين والغلابة اللي هم دول، لا ده بتحط في السجن بامتيازات خاصة، زي السجون كده اللي في عهد السيسي كده تتحط فيها، او اللي اتحط فيها اولاد مبارك وكذا وكذا. مش كل السجون يابا. السجين الثري من مشايخ العرب كانت له امتيازات لا تتاح لغيره من الفقراء المساجين المزيد زي عندما تسولوا ليرضوا جشع السجان والحراس. استغل بعض المساجين اثناء تلك التسهيلات التي اشتراها بماله، استغلها في الهروب. حاز ذلك يوم الجمعة 18 ربيع ثاني 876 ابن زامل أحد مشايخ الأعراب كان محكوما عليه بالإعدام ومسجونا على ذمة الحكم في سجن الجرائم، وكان السلطان يؤجل تنفيذ إعدامه حتى يوفي ابن زامل ما عليه من ديون لديوان السلطان. هو عليه أنه يتقتل، فكل شوية السلطان يأجل في تنفيذ الحكم لغاية لما يستخلص منه الأموال. ثم نقلوه من سجن الجرائم إلى أودعوه بقاعة البزدونين في بين السورين بالقرب من بيت الأتابك أزبك قائد الجيش المملوكي. الأتابك أزبك ده اللي هو كان مشهور بحرب الأعراب في عصر السلطان قايتباي، كان يطلع بحملات بحرية حربية يحارب فيها الأعراب اللي في البحيرة وإلى آخره. وهو اللي أنشأ حديقة الأزبكية، ده نسبة إلى أزبك السلطان اللي هو الأمير أزبك اللي هو كان قائد الجيش في عهد قايتباي. فكان في قاعة من المسجونين المحترمين يعني في بين السورين بالقرب من بيت الأتابك أزبك، واللي طلع أزبك هو اللي قبض عليه. وثق ابن زامل علاقته بالقائمين على حراسته في قاعة السجن، وصار الحراس يخرجون به كل ليلة والحديد في عنقه لزيارة بعض أصحابه بالقاهرة، حيث يأخذ منهم الأموال ويأكل جديد الطعام، ثم يعطي حراسه 100 درهم وال200 درهم إلى آخره. واستمر على ذلك إلى يوم هروبه، حيث خرج كعادته وكان معه 2 من الحراس أحدهما حارس السجن، وقد قال لحارس السجن: أنت أولى بأنك تأخذ كل الدراهم، وأغراه بأن أصحابه وحده واترك زميله. قال لي يعني بلما أدي أنتوا الاثنين أنا هديك أنت كل الفلوس. وراحوا مع بعضهم وهو في الحديد إلى البطنية، وهناك في المكان الذي أراد الدخول فيه كان هناك كمين ينتظره، فضربوا الحارس حتى أغمى عليه، وفكوا وثاق ابن زامل وأركبوه فرسا وهربوا به، واستمر الحارس ملقا في الطريق إلى يعني أن أدركوه وقد هرب ابن الزامل. ده يعني فكرة عن تطبيق الشريعة في عصر سلطان الورع قايتباي. وده من خلال ما كتبه قاضي ومؤرخ معاصر اللي هو الصيرفي أو ابن الصيرفي في كتابه إنباء الهصري بأبناء العصر. لا تنسوا المشاركة بشير ورايك حتى ينتشر الوعي. عليكم السلام.